مش معنى ان سرطان الثدي فيه منه نوع وراثي معنى كده ان اي سيدة والدتها او اخواتها او بنات اخواتها او جدتها او خالاتها جالهم سرطان في الثدي كده هي او بناتها 100% هيجيلهم. احنا في بينك اكتوبر او اكتوبر الوردي، وده شهر التوعية باورام الثدي وامراض الثدي عموما. حابة اقول لكم في الفيديو ده ان رغم ان سرطان الثدي فيه منه نوع وراثي، لكن من حكمة ربنا ورحمته علينا ان النوع الوراثي ده لا يتعدى نسبة 8% من مجمل سرطانات الثدي. يعني ايه يا دكتورة؟ يعني لو جبنا 100 حالة عندها سرطان ثدي هنلاقي 8 منهم فقط تقريبا اللي عندهم حد في العيلة جاله وان ده النوع الوراثي، والباقيين اول مرة يبقوا حد عندهم في العيلة خالص جاله سرطان في الثدي. فبالتالي النوع الوراثي هو مش نوع منتشر، رغم ان هو الى حد ما ممكن نقول عليه نوع اجريسيف شويه او عنيف شويه، وبيجي في اعمار صغيره في السن، وممكن يكون بيتطور بسرعه، لكن الحمد لله هو مش نوع منتشر كتير ولا بيجي فيه اصابات كتيره، ولا هو الاغلبيه العظمى في مجمل اورام الثدي. وده من رحمه ربنا علينا تاني. وحابه اقول ان مش معنى كده ان احنا نهمل في المتابعه الدوريه، بالعكس ده معناه ان حتى لو انا ما عنديش اي تاريخ وراثي في العيله، لازم عند سن ال40 ابتدي اعمل متابعه سنويه بالسونار والماموجرام عشان اقدر احافظ على نفسي واعمل كشف مبكر، عشان لو في اي مشكله نكتشفها بدري. طيب لو انا عندي تاريخ وراثي هبدا برضو من عند سن ال40؟ لا، لو عندنا تاريخ وراثي بنبدا من عند سن ال30، او لو عايزين نمشي بالظبط دايما زي ما بيقول الكتاب، يبقى بنشوف الحاله اللي جالها وبنشيل 10 سنين من السن اللي هي جالها فيه. يعني لو جالها عند سن ال40 هشيل 10 سنين، يبقى انا هبدا من عند سن ال30. لو جالها عند سن ال35 يبقى انا هبدا من عند سن ال25. وبالتالي بنبدا المتابعه الدوريه بتاعتنا بسونار فقط كل سنه، وبعد سن ال40 نبتدي نعمل الاثنين، سونار وماموجرام، عشان الاكتشاف المبكر في سرطان الثدي بيخلي فرص العلاج عالية جدا، بتقترب من 98 وال100%، وبيخلي فرص الارتجاع أقل. يعني كل ما كشفت بدري كل ما خفيت أحسن، وكل ما كشفت بدري كل ما كانت طرق العلاج أسهل، والخطة العلاجية أسهل، والنتائج أحسن بكتير. فالوقاية خير من العلاج. إحنا مش هنقدر نمنع حدوث سرطان الثدي نهائيا، ولكن نقدر نكتشفه بدري ونقدر نتعامل معاه بدري عشان نقدر نتعالج صح ونخف صح بإذن الله. كان معاكم دكتورة سارة زيتون، استشاري جراحات أورام الثدي التجميلية. وفي بينك أكتوبر ما تنسيش أنتي مهمة ولازم تعملي الفحص الدوري بتاعك. لو في اي اسئله هستناها تحت الفيديو او على الصفحه بتاعتنا على الفيسبوك وعلى التيك توك وعلى الانستجرام وعلى كل السوشيال ميديا. ما تنسوش تعملوا فولو وسبسكرايب عشان تعرفوا اكتر عن اورام الثدي.